اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم أحلى وأجمل متابعين؟ عاملين إيه في الصيام والبرد والمدارس وكده؟ يا رب تكون إن شاء الله بألف خير. النهاردة بقى إن شاء الله هنعمل فطار سهل وسريع ومش هياخد منك وقت ولا حلل كتير ولا مواعين كتير ولا رغي كتير. يلا بقى نخش على الفيديو كده. أول حاجة كسرت كده شوية بلح وغسلتهم ورحت حطاهم في الشفشق بتاعنا أو الدرق بتاعنا. حطيت عليهم 3 معالق من السكر، وبعد كده نزلت عليهم بالميه الساقعه. وكان معايا قمر الدين كنت سايباه يفك كده في شويه ميه اضفته على البلح وخلاص. خلصنا من البلح، هحطه بقى في التلاجة. تعالوا بقى معايا كده، ربع كيلو من السجق. ايوه ما تستغربيش، هو ربع كيلو فقط لا غير. كان موجود عندي، كنت جايباه كده من عند الجزار. يعني سجق بلدي جميل جدا. فطبعا مش هنقف على حاجه، مش هنقول بقى لا نص كيلو، لا هو ربع كيلو يا جماعه. عايزه اقول لكم هنعمل وليمه عليه وهنفطر كلنا وهيفيد منه باذن الله كمان. هنسمي الله كده ببركه ربنا. وهنقطع السجق بتاعنا كده على 2. بعد كده هنا معايا ايه شويه كركديه كده غسلتهم، تقريبا كده كوبايه من الكركديه غسلتها. وبعد كده جيت حطيتها على الميه السخنه على البوتاجاز على لتر من الميه. حطيت عليهم نص كوبايه من السكر وسبتهم على البوتاجاز لحد الكركديه معايا ما خد غلوه كده وتقل وبقى مركز. وبعد كده هاجي اصفيه زي ما انتم شايفين كده. طبعا بتحطي السكر والكركديه سخن علشان السكر يدوب معاكي بكل سهوله، لان لو سقع هيبقى الذوبان السكر هياخد منك وقت. وبعد كده خلاص صفينا الكركديه، هنصفيه بقى او هنحطه في الازايز بتاعته وبرده ندخله التلاجة. طبعا هنحطه في الازايز بعد ما يبرد خلاص كده، يعني ايه يبقى دافي، وبنحطه بقى في الازايز. وبعد كده نحطه في التلاجة ان شاء الله. وبعد كده هنجيب بقى البطاطس بتاعتنا. طبعا بقى لو عندك كيلو بطاطس، نص كيلو بطاطس، الموجود عندك هيقوم بالموضوع. هنجيب بقى البطاطس بتاعتنا كده ونقطعها في قطعه الشيبس دي. يا جماعه عايزه اقول لكم قطعه الشيبس دي اصيله معايا بقالها كتير قوي. ولا راضيه تتكسر ولا راضيه يجرى لها حاجه. افتري عليها يا جماعه ولا خليني محتفظه بيها؟ قولوا لي رايكم وانا هسمع كلامكم. خلاص قطعنا بقى الصوابع بتاعتنا، البطاطس بتاعتنا شيبسي. هنيجي بقى ننزل عليها والزيت سخن. عايزه اقول لكم انا داخله المطبخ الساعه 5 والله زي ما بكلمكم، الساعه 5. فبفضل الله وبعون الله انا خلصت الفطار في اقل من ساعه، لان كمان اكلتنا النهارده سهله وبسيطه وما فيهاش دبكه كتير ولا مواعين كتير. هنسمي الله بقى. سيبنا الشيبسي بتاعنا كده على البوتاجاز على مع الزيت بقى ويتقلي وكده. وبعد كده هنجيب معانا بقى معلقتين من الزيت بس، لان السجق هينزل معانا دهون كتير. وهننزل بقى بعد الزيت ما يسخن بالسجق اللي احنا قطعناه بالربع كيلو يا جماعه. خلاص الدنيا غاليه كده وعايزين نهدى شويه ونوفر في بيوتنا ونعمل برضو اكلات حلوه ما نحرمش نفسنا. انا كده طلعت اول طاسه معايا من الشيبسي، وبعد كده هنزل ايه بالطاسه التانية وموطيه النار على السجق وعايش حياته. بصوا بقى الدهون اللي نزلت منه. هقرب لكم الكاميرا دلوقتي وهتشوفوا هنزل كميه دهون، يعني ما تكتريش الزيت. خلاص هقلب بقى البطاطسايه بتاعتنا كده الحلوه دي في الزيت واسيبها. هتقولي لي بقى فين التوفير هنا؟ ما انت عملتي الشيبسي في الزيت والزيت طبعا غالي. طب ما انا هقول لك، ما انت لو جبتي كيس الشيبسي من بره كله بقى مواد حافظه وكله قرف وكله امراض. طب وعلى ايه؟ او اي في يعني مواد حافظه كتير. فاحنا في غنى عن ده كله. انت كسبتي صحه ولادك حتى لو خسرتي شويه زيت، بس كسبتي صحه ولادك. وعملناه في البيت وهقول لكم هنتبله ازاي. المهم نزلت كده على السجق ببصلايه كده مبشوره، ووراها على طول معلقه من التوم. وبعد كده هنتبل بقى. البهارات بتاعتنا ما تكونش كتير لان السجق بيبقى مبهر. هنحط كده معلقه من البابريكا، معلقه من الفلفل الاسود، معلقه صغيره من السبع بهارات. خلاص وهنقلب بقى الكلام ده كله ونشم الروايح بقى مع بعض كده. التوم مع البصل حاجه كده ميكس غريب. وبعد كده بقى كان معايا بقى شويه فلفل الوان مع شويه زيتون في الفريزر، جبتهم بقى حطيتهم كده ونديهم برضو تشويحه. الله الله على الجمال. عايزه اقول لك جربي بقى الزيتون في المبكبكه، هيبقى جميل تحفه جدا. وبعد كده هجيب بقى ايه، كان عندي بقى صلصه كده في البرطمان حوالي 3 معالق حطيتهم. وبعد كده كان عندي كمان اللهم بارك، عندي كمان صلصه في الفريزر طلعتها ونزلت بقى بعد ما حطيت الصلصه نزلت بالطماطم المتفرزه على طول وقلبتها. حطيت معلقه من الملح معلقه من السكر. خلاص وهسيب بقى ايه الصلصه تتسبك شويه. ونرجع للبطاطس الشيبسي بتاعتنا، هي البطله النهارده معانا على الفطار. عايزه اقول لكم عجبت ولادي جدا، كان طعمها تحفه ولونها جميل وما فيهاش اي حاجه خالص ولا مواد حافظه ولا فيها اي حاجه. بعد كده خلاص الصلصه بتاعتي اتسبكت، هنزل بكيس ونص من المكرونه. انا بصراحه كنت هعمل كيسين بس لقيت الكميه هتبقى كبيره قوي
يعني مش هنقدر إحنا ناكل الكمية دي، فحطيت كيس ونُص. وبعد كده قلّبت المكرونة وخدت من الأطعمة دي كلها، ونزلت بقى عليها بمية سخنة بتغلي، مية ساقعة لأ عشان ما تعجنش معاكي المكرونة، ومن وقت للتاني ايدك فيها وتقلبي كويس جدا علشان ما تلزقش منك في الحلة، سواء تيفال سواء ألمونيا، لازم تقلبي فيها كل شوية. هقول لكم بقى بهرت البطاطس بتاعتنا بإيه، حطيت عليها معلقة من البابريكا، حبة من الملح، حبة من التوم باودر، بصل باودر، خلاص. وبعد كده بتقلبي بقى البطاطس بتاعتك، هتديكي طعم احلى من الشيبسي واحلى من الحاجات الجاهزه بكتير. خلاص كده كان خلاص فاضل على الفطار تقريبا 5 دقايق. جبت بقى كده صبيت بقى العناب بتاعنا او الكركديه كان سقع، وكمان صبيت البلح، وبحط كده على وش البلح حبه كده من جوز الهند. ولو عندك بقى اي مكسرات، بس عايزه اقول لك القمر الدين مدي البلح طعم حلو قوي جدا. ويا ريت بقى ما تنسوش دعوة كده لاخواتنا في فلسطين، ربنا يا رب يفك أسرهم ويفك همهم وكربهم يا رب في الأيام المباركة دي. أبوس يعني بالله عليكم ادعوا لهم كتير كتير، علشان والله الحاجات اللي الواحد بيشوفها يعني حاجة توجع القلب. فربنا يا رب يفك همهم وأسرهم يا رب العالمين، لا نملك لهم إلا الدعاء. كفاية اللي احنا قلوبنا معاهم. المهم كده المبكبكه بتاعتنا خلاص خلصت، طلعت احلى مبكبكه في الدنيا، شايفين لونها وجمالها، هي يا جماعه بتتاكل وهي سخنه. وطبعا امبارح بقى الجو كان مطر وبرد وبتاع، فبحسوا كده ان احنا رجعنا كده لشهر واحد، ورجعنا لايام زمان، رمضان بيجي في الشتاء بقى والمدارس. وربنا يعين الامهات كلها، ويا رب النهارده يكون الفيديو استفدتي منه. ما وقفكيش كتير في المطبخ، عملت فطار سهل وسريع، ما خدش منك وقت. ولو معاكي حتى 70 جنيه هتعملي احلى فطار برضو، ومش هتحرمي ولادك من حاجة. كده احنا بقى بنحط كده شوية خضرة وبنزوق الكلام وبنظبط الدنيا عشان بقى العين بتاكل الاول. يا رب النهاردة تكونوا اتبسطتوا من الفيديو، وشكرا ليكم جدا لان الفيديو اللي فات اترفع معايا 5000 مشاهدة. انا بحييكم وبشكركم جدا، ربنا يخليكم ليا يا رب، وما تحرمش من دعواتكم ولا كومنتاتكم. والسلام عليكم ورحمة الله، اشوفكم في فيديو جديد احلى واجمل متابعين.